تخيل واحد كل ما ياكل بيحس بحرقان طالع من معدته لحد صدره، وبالليل يصحى مخنوق مش قادر ياخد نفسه، ومع الايام وجع ضاغط شد على كتفه الشمال، معاه كحه ناشفه منزماه كل مره يخلص اكله. ساعتها كل اللي حواليه اتلخبطوا، هو عنده ايه؟ ده وجع قلب ولا مشكله في الصدر ولا حاجه في المعده؟ لكن الحقيقه، استنى واسمعني في ثواني، يلا اعمل فيه لايك وشير عشان يوصل لك كل جديد. والحقيقه ان الشخص ده بيعاني من ارتجاع المريء، والمريء ده انبوبه بتنقل الاكل من الفم للمعده. لما يحصل ارتجاع الحمض والاكل يطلع بالعكس لفوق، يجرح جدار المعده ويولع في صدره حرقان. وخطورته مش بس في الحرقان والارتجاع ده، لو السبب ممكن يسبب مشاكل اكبر واخطر احنا مش قدها. يلا بقى ركز في الفيديو عشان تحمي نفسك وتطمن على اللي حواليك. وده كله بسبب ان في صمام ما بين المعده والمريء بيضعف يسمح للارتجاع انه يحصل. بيتاثر وتسوء الحاله بسبب الاكل الدسم، المقليات، النوم بعد الاكل على طول، الوزن الزياده والسمنه، شرب القهوه والشاي، المشروبات الغازيه كتير، بعض الادويه زي المسكنات. وفي حالات بنشوفها بتتكرر معانا كل يوم. لو انت واحد منهم اكتب لي في الكومنتات. شاب كل يوم بعد العشاء يحس بنار طالعه من صدره، يفتكرها ازمه قلبيه، عايش على طول في رعب لحد ما اكتشفنا اللي عنده. بتصحى كل يوم بالليل على صوت كحه ناشفه ومخنوقه، راحت الدكاتره افتكروها مشاكل تنفس وربو. شاب وزنه بينزل بسرعه، مفيش اكل بيفضل في معدته، كل ما ياكل ترجيع وحرقان. اهله افتكروا ان عنده مرض خطير. موظف بيقول حياتي الاجتماعيه اتدمرت، على طول ريحه بقي مش كويسه وفي مراره دايما. كل الحالات دي طلعت ارتجاع مريء. احتووا منظار عشان يتاكدوا، سمعوا الكلام ومشيوا على العلاج واخدوا بنصايح وهم دلوقتي احسن. نبتدي بالاكل، وجبات صغيره متفرقه طول اليوم بدل الوجبات الكبيره الثقيله. ما تاكلش وتنام على طول، اقل حاجه ساعتين بعد الاكل، وما تاكلش متاخر وامشي شويه بعد الاكل. خضار مسلوق او مطبوخ خفيف، كوسه، جزر، بطاطس. فواكه مغسوله كويس زي الموز والتفاح والكمثرى. بروتين خفيف زي فراخ بدون جلد وسمك مشوي. ممكن زبادي او لبن قليل الدسم بالليل يهدي الحرقان. بلاش اكل فيه طماطم ومسبك وتوابل كتيره وشطه. نقلل او نمنع الاكل الدسم، المقليات، الوجبات السريعه، الشاي، القهوه، المشروبات الغازيه، الكحوليات، مشروبات الطاقه. اشرب ميه كتير طول اليوم حتى لو مش عطشان، وزود من اليانسون والبابونج. نام على مخده عاليه او ارفع السرير لقدام، وحافظ على وزنك. مش لازم ملابس ضيقه حوالين البطن تضغط عليها. نام بدري وما تسهرش كتير، وخلي اخر وجبه في اليوم على طول خفيفه. ولازم نفكرك، التدخين عدو المعده والقولون الاول، مش بيدمر الرئه بس. وخد المعلومه دي، ناس كتير فاكره ان النعناع بيريح المعده مع انه بيزود ارتجاع المريء. اللبان اوقات بيساعد بعض الحاجات لانه بيزود افراز اللعاب، بيعادل الحموضه الراجعه. لو وجع الصدر بقى شديد ومش بيفرق مع الراحه، لو البلع بقى صعب والاكل بيقف في وسط المريء، او في ترجيع دم او براز اسود او كحه بدم، لو الوزن بينزل بسرعه من غير اي سبب والكحه شديده اخر الليل، دي مش اعراض عاديه، دي علامات بتقول ان المريء بيدفع الثمن. لازم تدخل طبي، طوارئ، مستشفى فورا، ما تستناش. كل الاعراض اللي فاتت دي مش صدفه، ما تستهونش. لو فضلت سايب نفسك، ارتجاع المريء مش حموضه وارتجاع وخلاص، ده ممكن يفتح لك باب لمشاكل اخطر، نزيف متكرر، قرحه، مرض خبيث. صحتك امانه، يا اما تحافظ عليها يا اما تدفع الثمن غالي. اكتب لي في الكومنتات مريء لو عايز تعرف الادويه اللي بتساعد في تحسين حاله ارتجاع المريء. تابع رشيد الحياه واسمع العلم وخد نصائحك ومعلوماتك مع صيدلاني زون دكتور محمود مسعد. اعمل فولو لايك